هنطلع لقصيدة شعار الجنوب الوادي للأستاذة شيرين سعد. وقبل بس ما نسمع للقصيدة يما اسمي شهيد، الشاعرة الأستاذة شيرين سعد من قرية الجرعان، وأنا قلتها الجرعان يا أستاذة شيرين لأني طبعا هي اسمها قرية القرعان وبالعامية القرعان، هي قالت لي مش هتعرفي تقوليها بالصعيدي، فهم طبعا القرعان بتتقال بالصعيدي الجرعان، قرية الجرعان مركز جرجة محافظة سوهاج. فتحية لكل أهل قرية الجرعان، أنا فيها برضو عرق صعيدي خلي بالك، مركز جرجة محافظة سوهاج، لأنها الحقيقة أخرجت لنا يعني قامات ورموز. يمكن بعد كده نعمل حلقة عن قرية الجرعان، الجرعان أو القرعان أو القرعان، يعني زي ما قلت بالفصحى القرعان، بالعامية القرعان، قرية القرعان، البحراوية بيقولوها كده القرعان، بتوع سوهاج وبتوع الصعيد بيقولوها قرية الجرعان. قصيدة يما أنا اسمي شهيد برضو بتعرض لأول مرة معنا في أمريكا بالمصري، كتبتها شاعرة جنوب الوادي تأثرا بشهدائنا اللي بيسقطوا يعني من وقت لآخر، ربنا يعني يرحمهم شهداء الواجب ويلهم أهلهم الصبر والسلوان. طبعا احنا يعني واحنا بنحط القصيدة استعنا بصور بعض الشهداء العمليات الإرهابية في سيناء وغيرها، ربنا يرحم كل شهدائنا. ونسمع قصيدة يما اسمي شهيد. يما يا اسمي شهيد، يما يا انا مسافر، ادعي لي يما يا ارجع وللاخر سلاحنا معايا، بلدي ومحتاجه لدراعي هيدافع، مش راح اقول حاجه الجول ولا راجع. لا تبكي يا امي، اصل الخطاوي نصيب، ولا تشيلي همي وكفايه يما نحيب. يا ولدي قلقانه خايفه عليك من الموت، طول عمري شقيانه وبكايا كله سكوت. سيبيها على ربك، لو لي عمري هعيش، وطمني قلبك يما ولا تخافيش، وادي العيد قبالي وده جمعهم زايف، بيميني وشمالي بضرب ومش خايف، لكن الاجل اسرع من طلقتي يمي، شهدت وانا بسمع صوت الضرب يمي. يمايا اسمي شهيد، كتبوها على نعشي، ده انا مت يوم العيد وعارف قبل ما امشي. يمايا لا تنوحي وقومي زفيني، وهيخفت جروحي وتعالي هنيني. واوعوا تقولوا مات ولا تقولوا فقيد، وانعوني كده في سكات وخدوني يلا بعيد، وفي قبر حطوني ده انا شايفه كله نور، وبعلمي غطوني وهاتوا اخويا يزور. لقبري يجي شوي يوعد لحقي يجيب، لكن ما يبكي علي ويقول فقدت حبيب. وادي الملايكة صفوف جاية تبشرني للجنة، يلا شوف بنعمتي فرحني. وقالولي هشفع لك يا أمي والأهلي، وبله فرح قبلك للجنة تستهلي. مش قلت لك يا ضناي، مش قلت لك يا ضناي قلبي ما هوش مرتاح، طب كيف أعيش الجاي من عمري فرحي راح. طب مين يكفني ما انت الكبير يا هو، وفي لحدي يدفني وياخد عزايا وابوه. مين اللي هيشيله يسند عليه ظهره، في صلاته يدعيله يطول في عمره. يا امي خلصانه والحزن ما ينفع، وسرتي بقيانه والرب انا هرجع. في غيري بالالاف ضحوا بأرواحهم، ولا حد منهم خاف
والكل عارفهم. دي بلدنا تستاهل نفديها بالغالي، فمش هنتساهل وفداها لو حالي، وفداها لو حالي. شيرين سعد، شاعر جنوب الوادي.